اهلا وسهلا فيكم. اليوم بدنا نشوف الاكوزاتيف للضمائر المنفصله باللغه الالمانيه. بالعربي عاده من نضيف حرف للفعل، مثلا انا بحبك ك مثلا ich liebe dich. اوكي، هاي الاكوزاتيف. هلا مثلا ich sehe، انا اراك ich sehe dich، ولكن du siehst mich، انا عم شوفه ich sehe ihn، شوفه انا عم شوفه هي ich sehe sie، الطفل ich sehe es، انا بسألك عم تشوفنا siehst du uns، هو بيجاوب لا ما عم شوفكم ich sehe euch، انا كون euch، كيف كون؟ هاي مختلف في زاديه، aber ich sehe euch بالمنصوب، يعني انا عم شوفكم ich sehe euch. وبعدين ich frage sie، انا اسالك يا حضرتك ich frage sie بحرف كبير، او ich frage sie انا اسالهم. يعني هذول الضمائر المنفصله باللغه الالمانيه بالاكوزاتيف بالمنصوب. هلا جبنا بالفيديو اللي قبل موضوع finden، wie findest du meinen Pullover الى اخره. هلا بدنا نحكي عن اشخاص فقط، اوكي؟ يعني شو رايك فيه؟ شو رايك فيني؟ شو رايك فيها؟ الى اخره. wie findest du ihn؟ شو رايك فيه؟ يعني هو كويس ولا مو كويس؟ ich finde ihn gut، يعني بالنسبة لي هو كويس. او wie findet sie mich؟ هي شو رايها فيني انا؟ والشخص الثاني بيجاوب sie findet dich gut، هي رايها فيك جيد، يعني هي بتشوفك جيد يعني هيك. وهي الدرس القصير، المهم احفظوا الضمائر المنفصله بالاكوزاتيف، اوكي؟ mich dich ihn sie es uns euch sie، هذا الشيء كثير مهم. وبالدروس اللي بعد هذا الدرس طبعا بدنا نستعمله في الوقت المناسب، بس من الآن ممكن نجربوا يعني تحفظوا هذه الكلمات. نعم، vielen Dank fürs Zuschauen, bis zum nächsten Mal. Tschüss.